واحدة وخلاص. هذا يا دكتور اخوي الكبير دائما يحب حياك الله. سلامة الله. حياك الله. حياك الله. سلامة الله. الله يحييكم. شرفتونا يا دكتور. والله فرصة سعيدة، وهذا كرم من الله عز وجل ان اخواننا يزورونا، فهذه نعمة والله يحييكم. والله من طيب اصلكم وحسن خلقكم وتعاملكم ان كنا متشوقين، قالوا نشوف في شباب منتظرينكم وجزاكم الله خيرا. الله يحييكم. السلام. شكرا يا شيخ. الله يحييك. بارك الله. يا الله. تفضلوا. डालने के लिए चाय में डालने के लिए ज़्यादा मत कीजिए, ज़्यादा हो जाएगा तो बाद हिसाब से। حياكم يا شيخ، واحنا اخوانكم وانتم جايين ضيوف علينا، وانتم طلبة علم، وهذه نعمة من الله عز وجل ان الانسان يصل ويتعلم لغة عربية ويتعلم الدين، ثم يكون بإذن الله عز وجل داعية في بلاده وسفير. هذه نعمة من الله عز وجل. الله يحييكم. يا والله مبسوطين بوجودكم يا شيخ، والله يحييكم. ونحن سعداء يا شيخ صراحة انه نيابة عني عني وعن زملائي جميعا، انا اشكر كل من قام بهذه المناسبة المباركة. الشكر ثم شكر الله لله عز وجل أولا وأخيرا، ورسالة توجيهية للشباب إن شاء الله نطمنكم أن هؤلاء كلهم طلبة علم جاءوا ليتعلموا القرآن والسنة على منهج النبوية، وسيبلغون هذه الرسالة إلى جميع المناطق في الهند وكل ما لهم. أشكركم جميعا، وهذه الاستضافة أيضا على كرمكم. أول دفعة لنا هذه شيء، أول دفعة كانوا أول من وصل السعودية، فكان فضل من الله عز وجل انهم جوني هنا. اتوقع الجو من المطار على طول. ها؟ نعم. الجو من المطار عندنا هنا على طول، فوالله تونسنا به، وانا والله انبسطت لما جبتهم، وهذه والله نعمة. والله يحييك. पहली बार आए थे। दो भाई दिख रहे हैं और मुआज भाई नहीं दिख रहे। من الطلاب الذين درسوا أولا في الجامعة الإسلامية وكذلك في الجامعات المملكة العربية السعودية، الحمد لله صار منهم ملك، وصار منهم الوزراء، وصار منهم سفير للإسلام لهذا البلد.
تعليم الإسلام. فهؤلاء الطلاب إذا تخرجوا بإذن الله تعالى يكون يخدم منطقته ودولته ويخدم الإسلام بإذن الله تعالى. ديننا دين قوي، دين يعز الإنسانية. أنا حضرت جنازة المسجد نصلي عليه. المسجد ما شاء الله تبارك الله امتلأ. والجامع كبير. اي نعم، جامع بن حمران في الوادي. وكذلك لما رحنا للمقبار حقيقة نعمة من الله عز وجل. الناس ما تحس انها في بلد يعني غريب. الحمد لله. الناس اللي منزلين القبر سعوديين ومغاربة وباكستان، كل الناس موجودين، ومن افريقيا كل الناس. يعني المقبرة ما شاء الله تبارك الله امتلت من الناس. فهذه يعني صفة من صفات الدين الحمد لله. يعني يتوفى الإنسان في أي مكان الناس كلهم حوله، وهذه نعمة من الله عز وجل. ما قالوا طالب وخلاص انتهى، لا، هذا أخونا والحمد لله. فهذا والله يعني شيء عظيم من الإنسان يكون في هذا الدين اللي يعزه ويعز الأمة. الحمد لله. والله يحييكم. تبغون نتصور هنا ونتصور برا، تصور هنا برا ما في مشكلة. لا نصور هنا يا شيخ. ما في مشكلة. هنا أفضل. طيب. ولابد الشيخ جزاكم الله خير يكون يعني تكرار واستمرار على هذه الضيافة يا شيخ بالله. احنا شوف احنا نتشرف. لا مرة واحدة وخلاص. هذا يا دكتور اخوي الكبير دائما يحب يمزح. فهذه والله فرصة، وجاي تكون عندنا والله فرصة، واي وقت احنا مستعدين. احنا نستقبلكم وانتم اخواننا. واحنا لو رحنا الهند ندور لاصحابنا وينهم. جزاكم الله خير. يعني سواء الموجودين ولا حتى ندور للمسلمين هناك. ونتشرف نستقبلكم ونتشرف ونشوفكم هناك. هذه الحمد لله نعمة من الله عز وجل. والله يحييكم اي وقت. ترى هو يروح البنغلور وكيرلا. هو اللي يروح، انا ما اروح. الآن الشيخ الحمد لله هذا من فضل الله. الشيخ علي بن سفر جزاه الله خير قال أنت لا تختار من قريب أو من هذا لا تختار من منطقة. أنت لابد تغرس يعني نخلة حتى لو تموت ما في شيء. والحمد لله واحد من نيبال، واحد من كشمير، واحد بانديتشيري، طالب واحد والله مجتهد هذا الرجل بين حدود سريلانكا والهند تاميل، شخص واحد ومجتهد. والآن الحمد لله من مدراس من كيرلا وكذلك من كشمير من راجستان والمشايخ من حيدرباد من يعني جميع المناطق. وهذه كم من الفائدة وكم من يعني الثمرة بإذن الله تعالى يذهب واحد ويكون يعني خير وصفير بإذن الله تعالى إن شاء الله. المطوع عنده ثنتين يبغى ثالثة هندية. ما في مشكلة، كشميري أحسن. شوف يا شيخ محمد، الآن أبغى أسألك سؤال. الحين ما شاء الله تبارك الله الهند كبيرة وتقريبا يمكن أتوقع أكثر من 13 لغة، ها؟ كيف تتكلمون مع بعض؟ أردو ولا إيش؟ لا كلهم شيخ ولا الحين باللغة العربية. ومن آياته اختلاف ألسنتكم وألوانكم. سبحان الله الكيرلا والمدراس وكلهم ما يكون تفاهم إلا بالعربية والإنجليزية فقط. سبحان الله. الحمد لله. الغالب يعرفوا أكثر من لغة. الغالب يعني كل واحد كل طالب عنده أكثر من 2 3 ما شاء الله. هذا يعني على أقل حال، وأنا أعرف 5 لغات. ما شاء الله. الآن الشيخ لابد يعني لغة إنجليزية لغة عالمية، والأردية أو لغة المنطقة من أجل أن تعيش في المنطقة، وكذلك لغة أردية أيضا يعني من أجل يعني القرآن والسنة دائما عندنا مترجمة باللغة فأردو هندي إنجليزي عربي 4 لغات والله ضروري جدا إجباري في الهند. وعلى فكرة يا شيخ والله ما أذكي يعني نفسي ولا أي واحد، على فكرة الهند في التعامل يكون أحسن من باكستان وبنغلاديش. لماذا؟ بنغلاديش ما يعرفون إلا لغة بنغالية، باكستان ما يعرفون إلا أردو وبنجابي، بس الهند يستطيع يتعامل مع أفغانستان مع نيبال مع بنغلاديش مع باكستان، لأن البنغال 70% يعرفون لغة هندية. مالتي سيستم. ها؟ مالتي سيستم. ايوه مالتي سيستم.
بينكم، ويعني ما شعرنا شيء إلا يعني نحس يعني هذا كما عبر الشيخ الشعور الداخلي من الشعور الداخلي، فوالله الشكر من صميم قلوبنا، وشعرنا مجرد أن وصلنا أننا من بين إخواننا. والله ما في، أنا أسأل الله يعني هذه أدعية يعني المفروض أننا نقول أيضا عن ظهر الغيب، ولا تزال بإذن الله، ولا تزال عن ظهر الغيب، وإدامة النعمة عليكم والخيرية فيكم وفي ذريتكم وفي أهاليكم إلى يوم القيامة. وتكون يعني سمة بارزة للعالم وخاصة للإسلام والمسلمين، أنكم أنتم أهل وريادة في بيديكم ريادة الإسلام. وانا عندي دائما الشيخ شيبتني احد رفيدة واخواته. اي ولكن انت ما شاء الله انت لك باع في الدعوه، سواء هنا احيانا عندنا بعض الاخوان هنا اللي يجون يعني ما هم من الهند، من جميع تقريبا سواء كان الهند من بنغال ولا الدول الاخرى، يجي ما يعرف يقرا الفاتحه. والله هذه مصيبه حقيقه. بعض الناس يجي انا مسلم لكن ما يصلي. فاذا كان الانسان اللي موجود هنا وعنده وعي يستقطبه، يتكلم معه ويدعوه الى الصلاه، في فائده. والشيخ محمد والله نحسبه كذلك دائما داعي عندنا. اي نعم. نستاذنك يا شيخ الله يسلمك. خلينا ناخذ صوره بعد الله يستر عليك. شيخ 8 عبر علي.